السلام عليكم. صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحه؟ مرحبا بكم في قناه ام سعد. اليوم غنقدم لكم الكتف معمر ومحمر في الفران. غنحتاجوا ليه نعمروه بالكلوه ديال الغنمي مع النفولات، الفيرميسيل، الشعريه الصينيه اللي حنا رطبناها في الماء سخون مع كنوره وتقطرناها مزيان وقطعناها. غنحتاجوا الثومه بزايد، قزبر ومعدنوس، هادشي ديال العماره ديال الكتف، المروزيه، السمن، سكينجبير، خرقوم، كمون، فلفله حمراء، بابريكا ولا تحميره، الابزار، الملحه، ومن طبيعه الحال الزيت اللي غنديرو في الطنجره، البصله. نبداو على بركه الله. كنحلو الكتف ديالنا، نديرو فيه بتي بوش هنايا اللي غادي نتبلوه، نديرو العطريه ديالنا باش نتبلوهم من الداخل. كنديرو شويه ديال المروزيه، سكينجبير، خرقوم، فلفله حمراء، شويه ديال الكمون، الابزار، الملحه، شويه ديال السمن اللي هادشي غندهنو به الضلعه من الداخل باش تجينا من السما. ناخذ شويه د الماء، كندهنو هادشي لداخل، دوك لي بوش اللي درنا لداخل. نتوما كيف ما كتشوفوا نخليوه على جنب. ناخذ الحشو ديالنا، كنضيفوا ليه الثومه والربيع ونفس العطريه اللي دهنا بها الكتف ديالنا. سكينجبير، نديرو السمن، نديرو الملحه ديالنا، نخلطوا هادشي. نخلطوه مزيان حتى كيندمج مع بعضياتو. اللي بغى يدير شويه د الحار يديرو. هذا كنحلو الكتف ديالنا، نخشيو ليه هاد العماره لي بوش اللي درنا.
من بعد البنات ما كنكملوه في التعمار كنخيطوه كامل حتى كنجمعوه مزيان باش يعاوننا في الطياب ما يتحلش لينا. هانتوما كيف ما كتشوفوا عمرناه وخيطناه مزيان من الجناب ديالو. ودابا غندوزو للمرحله الثانيه ديالو. البنات المرحله الثانيه ان شاء الله غنحتاجو فيها كيف ما كتشوفوا طنجره اللي غنطيبوا فيها الكتف ديالنا في الطيب الاول، ربطه ديال القزبر المعدنوس، بصله مشلضه، سنانف، كنوره، غنديروا مروزيه، سكينجبير، معلقه صغيره الابزار، شويه ديال الفلفله حمراء، كنديروا الخرقوم، ملحه، نديروا بحساب راه حنا دايرين الضانه ديال البنه، كنديروا السمن واحد المعلقه، مازال غندهنوا هذا السمن ملي نبغيو ندخلوه الفران. كنديروا الزيت، نحاولوا ما نكثروش الزيت حيت الغنمي كيطلق ليدان ديالو. كنديروا الثومه بزيد كما كتعرفوا الغنمي كيبغي الثومه كيبغي السمن. نخلطوا هادشي ديالنا. نسيت البنات ما درتش الزعفران ملون طناعي. كنضيفوا ليه شويه ديال الماء، كنحطوا عليه الكتف ديالنا، كنصاوبوا شويه ديال الماريناد اللي غنديروها فوق من ندهنوا بها الكتف من الفوق، وهي نفسها اللي دهنا بها الكتف من الداخل، نفس العطريه. كما ممكن نكثروش غير شويه. راس الحانوت المروزيه حسن عفوا، ملحه، كنضيفوا لهم شويه ديال الماء، وغنديروا فوق منه واحد الشعيره ديال الزعفران شعره، غير شويه كندير منه. كما كتشوفوا ندهنوه من الفوق. نديروه فوق المجمر اولا فوق البوطه على نار مهيله، ونخليوه يتشرب مزيان العطريه ديالو. من بعد كنرويو عليه وكنزنتوه بفيلم اليمونتير، وكنديرو فوق منه الغطا ديالو ونتقلوه بشي حاجه.
دابا غنديروه فوق المجمر. من بعد ما تقلات لينا الطنجره مزيان كنحاولوا غير نحركوها بلا ما نقلبوها ما والو. هذه ديك التابع ديال الكتف حتى درتها هنايا كما كتشوفوا. داك الزعفران الشعره اللي قلت لكم درتو فوق الطنجره حتى سخن شويه، درتو نلوحو فوق منها نخليوها تقلى مازال. ها نتوما البنات غادي نرويو دابا، نديرو فيه الماء اللي غادي يطيب لنا فيه الكتف. كنديرو ليها بلاستيك من الفوق باش نزمتوها. ردوا البال البنات الوقت اللي تبغيو تقلبوا طنجره ديروا بالكم مع هاد البلاستيك، كيكون جامع الماء بزاف، كيكون سخون باش ما تحرقوش يديكم. ونتقلوها بشي حاجه من الفوق، كنتقلوها بشي حاجه اما الغطاء المهراز ثقيل او نديروا عليها شي حاجه بحال هكا المهم باش نعاونوها تزمت. البنات في الوقت اللي اللحم ديالنا الكتف باقي كيطيب في الطنجره فوق الفاخر، انا درت شلاضه اللي غتمشي مرافقه ليه، خضره صوتي اللي غنديرها صوتي. كما كتعرفوا ندير الخضره انا في الماء والملحه مع ورقه موسى. درت خيزو هنا حتى طاب الماء مزيان، غلى عليه الماء مزيان بدا كيدخلوا الطياب. غنضيف ليه قريعه اللي منقيه ومقرده، وغنضيف ليه جلبانه. انا جلبانه كانت عندي في كونجيلاتور كما كتشوفوا، ونسد عليه على ما نقي واحد الحبه ديال البطاطا ونضيفها ليه. هانتوما البنات ما كتشوفوا مره كنحلو عليه ونهزو من داك الرواق اللي عندنا في الطنجره ونكبوه فوق منه. نتقبوه غير شويه، ما نتقبوش بزاف باش كيدخل ليه الطياب وفي نفس الوقت ما كيطرطقش لينا. نرجعوا عليه الغطاء اللي درنا. انا جاتني هذيك المقله ما ثقيلاش بزاف، زدت ليه بالمهراز زدتها عليه هي من الفوق باش تقلو شويه. الخضره هي درتها كتصوطه، درت لها الزبده كيف ما ديما الزبده والثومه مع القزبر والمعدنوس مع الملحه والبزار. كنصوطوا فيها الخضره ديالنا كما كتشوفوا. صافي كنتسناوها تشرب شويه العطريه ديالها، كنصحوا الذوق ديالها بالملحه وكندخلوا. انا وجدت اللاطه فاش غندير الكسف ديالنا باش ندخلوه للفران يتحمر. بعد ما غندهنوه بطبيعه الحال بالسمن مع شويه د لاموطارد شويه د الهريسه ندخلوه للفران. ها هو البنات الكسف ديالنا من بعد ما طاب دهناه بالسمن مع لاموطارد مع شويه د الهريسه وغندخلوه للفران يتحمر لينا شويه. الخضره ديالنا هي صوطيناها، ما بقالنا غير نقدموه ان شاء الله ونتلاقاو. هانتوما البنات انا حيدتهم من الفران، قدموه بالصحه والراحه. كنتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. كنتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم.
وما تنساوش كيف ما ديما اللي مازال ما تابوناش عندي مرحبا به قناه ام سعد، ديروا جيم، بارطاجيو مع الحباب ديالكم، وتهلاو فيا، تهلاو في لاشين ديالي. مرحبا بكم عندي. وهذه ديك لاصوص الدغميره اللي حنا طيبناه فيها، كنخليوها حتى كتوقف، حتى كتعقد تماما، ما كيبقاش فيها داك الماء اللي درنا، وكنحطوها كمرافق معاه، طيب بحال مع شليطه ولا زعلوك. انا درت ليه زعلوك اللي فات سبق ليا وحطيته ليكم، ديال الدنجال مشوي مع الثومه ولا صوص طوماط محكوكه. كنتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم، وبالصحه والراحه.